الحس الحروري منبهات او المستقبلات، هي مستقبلات رافيني وكراوس. هي المستقبلات اسمها كراوس للبروده ورافيني للسخونه. عم نشوف السخونه هون اتفق من 30 لل 50، هذا المجال اللي بتتنبه فيه مستقبلات السخونه، واكثر شيء بيكون حوالي 37 38 درجه. هل درجه الحراره 37 38 بيكون الريت اوف ديسشارج معدل الاطلاق من هالمستقبلات اعظم ما يمكن، لذلك ايمت بنحس بالحراره العاليه بتكون حراره 37 38 فما فوق. بتكون تنبيه اعظم الى مستقبلات السخونه، خليكي معنا يا اخي الله يرضى عليكي. بيكون التنبيه اعظم من هالمستقبلات لما تكون درجه الحراره قديش؟ 37 فما فوق، وهذا شيء طبيعي، ما هيك بنشوف احنا الحراره اكثر شيء بتزيد ما بقى طايقين حالنا لما تكون درجه الحراره 37. طيب البروده عم نشوف هون تقريبا من 10 درجات الماكسيمم او الدرجه المثلى لكل المستقبلات البروده تتنبه بحراره 25. الريت اوف ديسشارج بيكون اكبر ما يمكن، لذلك وزاره الكهرباء شو بتقول؟ يا جماعه بالصيف اضبطوا حراره المكيف على قديش؟ 25 درجه مئويه. 25 درجه مئويه بتوفروا كهرباء، وبيكون تنبيه مستقبلات كراوس اعظم ما يمكن. هي ناقص يحطوها بالاعلان بس يحطوها هيك، تمام؟ اذا جسيمات كراوس بتتنبه لما تكون درجه الحراره 25. اذا هي درجه الحراره المثلى اللي بتعطيني ريت اوف ديسشارج اكبر ما يمكن لما تكون درجه الحراره قديش؟ 25. اقل من مثل ما شايفين هون، حنحكي هون 7 درجات مثلا، من 7 الى 0، من 7 الى 0 هون بصير حس الم، ما هيك؟ يعني نحن لما نمسك قطعه بوص اول شيء بنحس البروده، بعدين شو اذا ضلينا ماسكين قطعه البوص شو بصير؟ احساس الم، ما هيك؟ نفس الشيء الحراره، حطينا 45 46 درجه بشعر بالسخونه، بس بعدين بصير تاذيه للانسجه، بصير في عندي حس الم. عند درجه حراره الصفر هلا، عند درجه حراره الصفر مئويه ما في عندي لا تنبيه مستقبلات الالم ولا مستقبلات البروده ولا مستقبلات السخونه، عند الصفر. هي بنسميها درجه التخدير. قديش؟ درجه التخدير. هون بتساوي عمليات جراحيه بسموها تخدير بالتبريد. تخدير بالتبريد. البنات اللي بيدخنوا كانوا يعبوا القداحه بانيه الغاز. انيه الغاز، تمام؟ اذا بنفتح انيه الغاز هي الصغيره تبع القداحات على الايد، شو بنشوف؟ تخدرت المنطقه، ما هي؟ حسينا ببروده اول شيء، بعدين صار في تخدير، ليش؟ لانه انخفضت درجه الحراره هون، محطوط الغاز تحت ضغط وصار بدال سائل تحول الى عفوا الغاز تحول الى سائل، ونحوله من سائل الى غاز راح يسوي لي بروده بالانسجه وتخدير. هذا التخدير بالتبريد، الجراحه العصبيه بيسووها بينزلوا حراره الشخص، تمام؟ الخلايا ما بتتموت، ليش؟ لانه وقف الاستقلاب فيها، ما هيك؟ قبضت الاوعيه، قبض كل شيء، وما عاد في عندي احساس للمريض، اذا ممكن يسوي عمل جراحي في الحراره. مسالك هلا في عندي شغلتين هون يا جماعه. شو السبل الصاعده بنسميها؟ السبل الصاعده، السيلدي تراكت، تقريبا قربنا نخلص. السيلدي تراكت، السبل الصاعده. لما بنقول السبل الصاعده بين قوسين حتى ما نخربط في البحر، السبل الصاعده يعني هي السبل الناقله للاحساسات. لما بنقول السبل النازله معناتها هي السبل الناقله للحركه. السبل الصاعده في عندي سبيلين ناقلين للاحساسات، سبيل شوكي نهادي والحبل الظهري. هذول سبيلين ناقلين للاحساسات. سبل صاعده، سبيل شوكي نهادي يعني من النخاع الشوكي الى النهاد، والسبيل الثاني هي الدورسال كولم او الحزمه الرشيقه والاسفينيه او الفتيل الانسي، مثل ما بتكون كل التسميات اسمها نفس الشيء. اول شيء السبيل الشوكي النهادي، عم نشوف السبيلين هدول ناقلين الاحساسات مؤلفين من 3 عصبونات. عصبون اول، عصبون ثاني، عصبون ثالث، 3 عصبونات. العصبون الاول هون شايفينه، هذا السبيل الشوكي النهادي. عم يبدا بالمستقبلات الحسيه، نزل استقطاب بالمستقبلات، انتقل بالاعصاب الحسيه، دخل بالدورسال روت جانجليون، ما هيك؟ هي عقده الجذر الخلفي. بعدين انتهى بالقرن الخلفي بالسبستانشيا جيلاتينوزا اوف رولاندي، ما اخذته بالتشريح. الماده الهلاميه لرولاندي، ما هيك؟ هون شو الناقل العصبي اللي هون؟ سبستانس بي. سبستانس بي، بي هي بين،
مادة الألم اللي بتسهل مرور السيارة. إذا هون، إذا العصفور الأول انتهى بالقرن الخلفي النخاع الشوكي بالمادة الرمادية، هون شو في عندي مشبك هذا، ما هيك؟ هذا مشبك هون، ساينابس. العصفور الثاني يبدأ من القرن الخلفي النخاع الشوكي، بمر يصادف للجهة المقابلة وبيطلع بالجهة المقابلة إلى المهاد، هذا العصفور الثاني. العصفور الثالث من المهاد إلى القشر الحسي. هذا السبيل الشوكي المهاد. هذا شو بينقل؟ بينقل لي حس الألم، حس الحرارة، حس اللمس الخشن أو الفج، القرص، حس القرص، حس الحكة، والإحساسات الجنسية. إذا السبيل الشوكي المهادي، الألم والحرارة، الكرود تاتش أو حس اللمس الخشن أو الفج، القرص والحكة، والإحساسات الجنسية. ما تبقى كل شيء إحساسات تنتقل بالحبل الظهري، كل شيء إحساسات تتطلب دقة. الإحساسات التي تتطلب دقة تنتقل بالحبل الظهري أو الدورسال كولم أو الحزمة الرشيقة أو الناحية الإسفينية أو الفتيل الأنسي. هذا هو. كل شيء إحساسات تتطلب دقة تنتقل السبيل أو الدورسال كولم. كما نفس الشيء هذا العصفور الأول من المستقبلات المختلفة إلى الدورسال روت جانجليون، والنخاع الشوكي دخل بالمادة البيضاء، ما دخل بالمادة الرمادية. هون وين صار بالمادة الرمادية؟ ما هيك؟ هون المادة البيضاء. العصفور الأول بيطلع لحتى يصل إلى الميدولا أبلونجاتا. ما اتصل بالنخاع الشوكي، طلع بنفس الجهة للميدولا أبلونجاتا. يعني أنا عندي الإحساسات بالطرف اليمين، الإحساسات التي تتطلب دقة مثل الاهتزاز، مثل الحس العميق، الفاين تاتش او حس اللمس الدقيق اللي حكينا عليه مرات الاربع شغلات، توضع، تمييز بين نقطتين، تجسيم، معرفه تركيب الاشياء، عم تنتقل بالحبل الظهري، كلها عم تطلع بنفس الجهه لتصل للمصل الاستثنائيه، المصل الاستثنائي بيصير في عندي العصفور الثاني تساوي كروسنج للجهه المقابله، بيطلع للمهاد. تمام؟ العصفور الثالث الان من المهاد الى القشر الحسي. في فرق بيناتهم اللي راح يبقى كلية الطب راح نتوسع فيهم هذول كثير بالسنة الثانية في الفصلين بالأمراض شو راح يصير عندنا بقطع هون وقطع هون والأذيات المرضية المختلفة. طيب إذا هذا السبيل الشوكي المهادي بينقل لي حس الألم. مركز الألم بس هون نقطة نقول مركز الألم وين هذا؟ مركز الألم بالمهاد، هو اللي بيفسر لنا الألم. ما تبقى الإحساسات وين بتتفسر؟ بقشر الدماغ. ما عدا الألم تفسيره وين؟ بالمهاد. وظيفة قشر الدماغ لكن شو؟ تحديد مكان الألم فقط. وظيفة قشر الدماغ فما لازم تكون واضحة، ممكن أي جامعة تجيب لكم سؤال. مكان الألم، تفسير الألم، ترجمة الألم بالمهاد. وظيفة قشر الدماغ تحديد مكان الألم. يعني إذا سوينا نزع قشر الدماغ لشخص، قشر الحسي، وسوينا تنبيه ألمي تجريبي طبعا، بيقول لك عم حس بألم بس ما بعرف وين، عم حس بوجع بس ما بعرف وين. تمام؟ دليل انه تفسير الالم وين؟ بالمهاد. طيب نحن اذا بدنا نلغي السيارات الالميه، مريض عنده سرطان وعنده الام شديده بدنا نعطيه مورفين ممكن يسوي توقف التنفس مشاكل، بنقول له اخي بدنا نسوي لك تخريب المهاد، نويات المهاد، الجراحه العصبيه. الجراحه العصبيه بيفوتوا على طريق الانف بيصلوا للمهاد، بيخربوا لنا نويات محدده مسؤولة عن حس الألم، وبالتالي ظروف الألم ما بقى عنده إحساس بالألم نهائيا. تمام؟ طيب. نعم. لا خلاص ثبت انه قلنا نحن قبل شوي احنا حكينا الاصابات المركزيه لا تتجدد، ما هيك حكينا؟ هي التمييز بين النقطتين نحن حكينا عليهم. بشكل عام احساس الالم بس هون شغلات بسيطه ما رح نتعمق فيها لانه في جزء محدود منها. الشعور الالم هو شعور غير مريح ناتج عن تخرب الانسجه، تخرب الانسجه هذا شو بيساوي لنا؟ بحرر مواد كيميائيه بتخفض عدم التنبه المستقبلات. المسار اللي تنتقل فيه احساسات الالم هو السبيل
شو اسمه السبيل اللي بنتقل فيه حس الالم؟ طيب شوكي المهني. طيب بيترافق حس الالم مع تغيرات وجدانيه انفعاليه، يعني الاشخاص بتلاقي يا عم يبكوا يا انا مال قادرين يقعدوا بمحل معين على طول على حركه، تغيرات بالنفسيه بتصير، هي تغيرات او ارتكاسات للالم، هي تغيرات وجدانيه او ردود فعل وجدانيه او عاطفيه. في عندنا نوعين من الالم الجسدي، في عندنا الم حشوي والم عميق. الم جسدي جلدي، في الم حشوي وفي الم عميق. الالم الجسدي في عندنا نوعين، اما انه يكون الم واخذ نازم عن جرح، هذا الم واخذ بيحس فيه الشخص اثناء الاذيه، ما بيستمر لفتره طويله، يعني كل واحد سوى عمل جراحي ما بيعرف، يعني حس الالم شوي بس بعدين راح. ما هيك في عندنا الالم الحارق الموجع او الالم البطيء. كيف اذا في عندنا حرق بضل الشخص عم يحس وبينتقل هذا بالياف سي. الياف سي غير المغمده بالنخاعين، هي بطيئه التاقلم، ما هيك دماغه حرق، بيقول لك والله طول الليل ما قدرنا، لانه في عنده تنبيه مستمر للمستقبلات وعم تنتقل للالياف سي. طيب الالم العميق، الالم العميق صاير بالبنى العميقه، يعني بالعضلات بالمفاصل بالاوتار، اي كسر عظمي. العظام ما فيها مستقبلات الم، العظم لا توجد فيه مستقبلات الم، المستقبلات وين موجوده؟ بالسمحاء. بالكبد مثلا لا توجد مستقبلات الم، وانما بالمحفظه حول الكبد. ما هيك؟ بالدماغ، بالنسيج العصبي بالدماغ ما في عندي مستقبلات الم، وانما بالسحايا وبالكهوف الوريديه وبالاوعيه الدمويه هون في عندي مستقبلات، لكن بالنسيج العصبي ما في عندي مستقبلات الميه. والدليل على ذلك بيقول لك والله صار معه وجع راس، واحد صار معه وجع راس وبعدين صدفه سووا له صوره طلع في ورم قد البردانه. ما هيك؟ هيك العوام عم يحكوا بسبب السيجري. فجأة طلع معه ورم شو قد البردانه ما له عسى عليه، لانه ما في عندي مستقبلات الم، ما في مستقبلات الم بالنسيج العصبي، لحتى وصل على السحايا، شد على السحايا هون صار في عنده احساس بالالم. الالم طبعا هلا هون القوى الآلية، الضغط على العظم او التمطيط العضلات، مواد كيميائيه مثل السموم، ممكن الافقار الدم ونقص الترويه، لما بصير في نقص ترويه بشكل عام على الاحشاء او على العضلات، نقص الترويه شو رح يصير؟ استقلال لا هوائي، تراكم حمض اللبن وCO2، هي بتنبهنا النهايات العصبيه بتساوي الاحساس بالالم. اخر شيء يلا امرك الله. والله انا معكم، الحال معكم يعني 3 ساعات والله ما يعني انا بنعطي بالعاده ساعه للطلاب السنه الثانيه، يعني ساعه 45 دقيقه بيقدر الطالب يستوعب، اكثر من هيك ما بقدر الطالب يعني بصدق ما بقى متابع معي اكثر من هيك، ما بعرف هيك البرنامج محطوط وانا بدي اعطي خلال الفتره اشوف شو نسوي، حسبي الله ونعم الوكيل. الم الحشو، الم يعني بالاحشاء، الم بالامعاء، الم بالسبيل البولي التناسلي. في شغله بس مهمه هون يا شباب يا جماعه يا بنت الله، المستقبلات موجوده بالاحشاء، عدد المستقبلات قليل، وبالتالي ما حدا منا صار عنده مشكله بالامعاء وقدر يحدد وين مكان التنبيه، بيقول لك بطني عم يجاني، ما هيك؟ اما بالجلد لما تصير التنبيه بيقول لك هون حدد تماما، ليش؟ عدد المستقبلات اكثر، بينما بالاحشاء عدد المستقبلات اقل. ما هيك؟ كل واحد منا مرت بتجربه. طيب الالم الحشوي ما بيبقى محدد تماما مثل ما حكينا. ناخذ مثال الالم الزايده، الدوديه. الالم الزايده بشكل عام في بدايته بناخذ كيف الالم، كيف المريض بيجي بيشكي، تيجي بشكل سينيه، يعني هيك ماركه بتجي. الالم اول شيء هون بيجي، شايفين وين؟ بالمراق، بنسميه هذا المراق الايسر عفوا. بعدين بالمنطقه الشرسوبيه، اول شيء كان هون، بعدين صار هون عند المعده، بعدين عند السره،
وبعدين بالاخير وين صار؟ بالحفره الحرقوفيه اليمنى. وبيقدر بالاخير يعني قبل ما تنفجر الزيت بيحدد لك باصبعه هون عند الوجه. ليش؟ لانه بهالمرحله التصق الصفار او البريتوان اللي فيها مستقبلات كثير مع منطقه الالتهاب الزايده. هون شارك عدد كثير من المستقبلات، صار الشخص او الجمله العصبيه قادره على تحديد مكان التمرير. اذا ايمتى الشخص بيقدر يحدد تماما وين مكان الالم لما بتشارك عدد من المستقبلات فيه؟ يعني مثل ما حكينا باماكن مختلفه بالاخير بيقدر الشخص يقول لك انا بالحفره الحرقوفيه اليمنى هون مكان الالم باصبعه، هون معناتها صار في عندك التصاق للبريتوان ما هيك على الالتهاب الزائده، شارك عدد من المستقبلات وصار في عندنا لوكاليزيشن او تحديد مكان الالم بالضبط. مسببات الالم الحشوي بس كلمتين كمان نحكي، يا بيكون نقص ترويه ما هيك بالاحشاء، هالاحشاء ممتلئه بالهواء، لما تمتلئ بالهواء شو بيصير بالاوعيه؟ لما بتنضغط ما هيك بصير نقص ترويه، او انفتت او صار في عندي فتره بالاوعيه نقص الترويه، يعني او مواد كيميائيه احيانا تطلع من الاحشاء، يعني ثقبه المعده قرحه، واحد معه قرحه ثقبه المعده طلع الاتش سي ال لوين؟ للبطن سواء تخريش. المراره من ثقبه البنكرياس، اذا المواد الكيميائيه هي لما طلعت للبريتوان سوت التخريج، اذا ممكن يصير في عندي تنبيه، مو بس نقص ترويه ولا امتلاء بالهواء او جلطه سكرت لنا وعاء مثلا دموي، ممكن في مواد كيميائيه تحررت وراحت، صعوبه تحديد موقعه بدقه شايفين هون حكينا عليه. في عندي الالم اخر شيء، معلش الله يرضى عليكم، اخر شيء كيف بسميه انا هون الالم الرجيع ريفر بين، يعني الالم الشخص بيحس فيه مو بمكان الاذيه وانما بمنطقه بعيده. ناخذ مثال، الالم القلب بيروح للكتف يسار، الايد اليسار، بيقول لك والله ايدي عم تنمل علي، بيقول لك يكون عندك مشكله بالقلب انت، انا والله جارنا والله صار معه هيك، صار ايده توجعه، اخذوه على المستشفى سووا له تخطيط قلب، قال والله معه طلع جلطه يا رب، تقول لحدا ما قلت لك انا اذا هذا الم رجيع، الم رجيع وين؟ بنحسه بمكان بعيد عن مكان الأذية. الم المراره عند الحريم عند النسوان، لانه اكثر شيء بيصير المراره عند النسوان نتيجه البدال نتيجه الكوليسترول، بيروح للكتف اليمين، الكتف اليمين بيقول لك والله عندي وجع كتفي، تبحث الكتف ما فيه شيء، طيب هذا الوجع بيزيد على الاكل، ايه والله اذا اكلت الاكل جسمك بيزيد وجع، معناتها في مشكله بالمراره، تمام؟ اذا الالم هذا شو بنسميه؟ الم رجيع. الم الكليه بيروح للخصيه او الاعضاء التناسليه عند المراه، والم الخصيه بيطلع للكليه، هذا الم رجيع، كل واحد عم يسمع بمكان بعيد. هون عم نشوف السبب، هون شوف عم يشوف الرسمه هون، هذا طبعا هون الالم الكبد والم القلب والامور هي اللي حكينا عليهم. شو تفسير الالم الرجيع؟ ليش عم نحس فيه؟ هذا الالم الحشوي بعد. كمان هذا سؤال ممكن يجي، الالم الرجيع بيكون بالالم الجسدي ولا الالم العميق ولا الالم الحشوي؟ بيقولوا لا الالم الحشوي ما بيصير بالالم الجسدي، يعني انا عندي مشكله هون بالجلد، هون بالضل ما بيروح لمحل ثاني. واحد معه كسر بيحس بمكان الكسر ما هيك ما بيروح لمحل ثاني. الالام الحشويه هي اللي بتبقى فيها الم رجيع. الالم الرجيع بيقولوا نظريتين. النظريه الاولى بتقول لك، النظريه الاولى بتقول انه هالاعضاء هي بتكون ناشئه من نفس القوس الغلصوميه اثناء الحياه الجنينيه، يعني عند الكليه والخصيه من نفس القوس الغلصوميه وكل واحد بيهاجر لمحل ثاني، وبالتالي نفس القوس نفس المنشأ الجنيني، وبالتالي الشخص بيحس فيهم باستمرار. تمام؟ نفس القوس الغلصوميه تغلب الجنين السلسله الجاي. او النظريه الثانيه شو بتقول لك؟ بتقول لك في عندي نظريتين، التقارب والتسهيل. التقارب شو بتقول؟ شايفين انا عندي بشو بينتقل الالم؟ السبيل الشوكي النهادي، ما هي هذا هو السبيل الشوكي النهادي. هذا العصفون الاول انتهى بالقرن الخلفي النخاع الشوكي. عم ينتهي على هذا العصفون هذا الالياف الاتيه من المناطق الجسديه والمناطق الحشويه، اثنيناتهم عم يصبوا على نفس العصفون. العصفون الثاني هذا عم نحكي، ما هيك؟ العصفون الاول من المستقبل الى القرن الخلفي، الثاني من القرن الخلفي بيطلع لفوق. اذا على القرن الخلفي هون العصفونين عم يساووا السينابس. نحن بشكل عام انا بنحس فيه اكثر
الجسدي ولا الالم الحشوي؟ جسدي، لانه متعودين باستمرار انه احنا ماشيين نطرق ايدنا هون، يطرق اجرنا هون، ما هيك؟ وبالتالي نحن الدماغ او القشره الدماغيه متعودين دوما على الالم الجسدي. وبالتالي لما بيكون في تنبيه اتي من المنطقه الحشويه على نفس العصبون، التفسير بيكون على اساس انه الالم اتي من المنطقه الجسديه. لانه عسر تفسير او عسر ترجمه، لانه متعود هيك الدماغ بشكل عام او قشره الدماغ يفسر لنا انه اي الم اتي من هون معناتها على العصبون هذا معناتها اتي من المنطقه الجسديه، لان هي اشيع، هي الكومن، هي المنطقه الاشيع لحدوث الالم. وبالتالي لما بينتبه بس عن طريق الاحشاء هون بيفسروا الدماغ على اساس انه اتي من المنطقه الجلديه. خلصنا نحن تقريبا. طيب مو مشان المحاضره يعني مو جاي على الفيديو. طيب حلوه الصراحه يعني ما كنت سائل عن الفيزياء. النظريه الثانيه هي تسهيل، انه شايفين المنطقه الالياف الاتيه من الاحشاء عم تعطي للعصفون اللي بيضل متابع للجهه العصبيه، بيقول لك انه هذا من الاحشاء، بس عم يعطينا فرع جانبي، شايفين عم يسوي لي فاسيليتيشن، تسهيل، يعني عم تفرد لي النواقل العصبيه ميسره، نواقل عصبيه منشطه، عم تفتح لي اقنيه الصوديوم هون، ما هيك؟ بهالعصفون هذا الثاني، وبالتالي بيصير في يعني تفسير للسياله على انه اتي من المنطقه الجسديه.